ورجعنا لكم مرة أخرى. اليوم بعد ما كملنا ال login باش نبداو في l'écran register. نعملو dossier اسمه register، سكر هذوما الساعة، register screen. donc انا عندي ال login حاضرة، register باش تكون كيفها. scaffold كما العادة، نجم ناخو نفس ال body بتاع ال login. نهزو كيما هو. définir ال register نتاعي. جي في ال index، register نعمل ال import نتاعي. نجي في ال login، نجي في ال controller نتاعي، navigate to register، نعمل get point to named app route register. نجي restarter l'application من دور جديد. نكليك هنا كما شفتوا هجي create your account. هنا نجم نعمل dossier واحد اخر اسمه widgets، نعمل register body view body point dart. نجم ناخد ال login متاعي كما هي، نهز ال form متاعي كل شيء. هنا عندي valid confirm password، هنا نعطيه ال value ونعطيه ال password اللي باش يخدم عليه point text، وهو وحده وحده يفلت. جي هنا تبقى نعمل هنا هذه تولي register، وهنا create une fonction navigate to login، نقول هنا get point of all named app route point login. جي في ال register هنا ونعيط لل méthode هذيك navigate. هنا مثلا نجم نحط ليث مهدي 383 55555، password نحطو 1 2 3 4 5 6 7 8. هنا هو باش يشوف اللي يقارن ال password اللي قديم، نحط 8 9 يجي مريكل. نحط كليكيو هنا، كيف كيف خدمتنا ماشية في ثنية صحيحة. ريتو معناها كيف نظفنا الخدمة، كيف نظمنا الخدمة متاعنا ونظفناها، l'implémentation متاعنا ولات اسهل، ولات الخدمة ما عادش تقعد لي قعدش معناها ديما نبلدي في l'élément متاعي، نخدمها مرة ونعيط لها 1000 مرة. هذا اللي نسميوه نحن بال code refactoring ونسميوه متاعنا بال reusability، معناها الحاجة اللي نستعملها ديما نعاود نستعملها donc هي موجودة. معناها les inputs هذوم مثلا استعملتهم، شوفوا معناها قداش مرة استعملتهم في ال login واستعملتهم في ال register، وما زلت معناها باش نستعملهم في ال forget password. معناها صحيح انا مانيش حاططها في design، اما نتوما مثلا تنجموا تزيدوا عليها تخدموا الناس كل. نكليكي هنا في ال login ينافيجي، نكليكي في ال sign up كيف كيف، معناها خدمتنا ماشية في ثنية صحيحة. استنونا في فيديو جديد، وان شاء الله الفيديو هذا كان عجبكم. ما تنساوش تحطوا لنا آرائكم وتعليقاتكم في الكومنتات، تعملونا abonner. مرحبا بكم.